السلام عليكم الاخوان والاخوات ومرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد اللي هو الحلقه التاسعه ديال ستوري اللي ديما كنشارك فيها. بالنسبه للناس اللي باقي ما عارفينش كنحاول نشارك فيها ليكسبيريونس ديالي، وكنحاول نجيب فيها بعض الاصدقاء، وان شاء الله نجيب فيها دي زابوني ديال لاباج. تقدر تكون انت اللي غادي تجي في هاد الحلقات الجايين. ممكن نحاول نشوف على حسب مواضيع اللي نقدر نشرها معكم. مازال ندير لكم واحد الفيديو تاعي على لويف بي بي تي. كاينين دراري، كنشكر الدراري اللي كونتاكتاوني صحاب لويف بي بي تي اللي غادي نجيبهم ان شاء الله تما في شي فيديو باش يشرحوا لكم، باش يشرحوا للاخوان اللي باغيين يديروا او اف اللي دايرين الاو اف بي بي تي وباغيين يجيو يقراو لنا. المهم يحاولوا يشرحوا لكم داكشي مزيان. المهم هذا ماشي هو الموضوع ديال اليوم. الموضوع ديال اليوم غادي ندوي لكم على الماكله هنا وعلى الحلال وداك الحرام ديال المهم في الماكله يعني، حيت بزاف الاخوان ملي كيجيو لنا ما كيديوش على هذا الشيء، يعني كيجيو كياكلوا نيشان. المهم انا بغيت نحاول نشرحها لكم وهذا الشيء اللي كاين. يلا طلعوا. المهم ديما قبل ما ندوز البارتي الثاني كنمشي نشوف الفيديو ديالي، ولاحظت ان البارتي الاولى بقيت كنقول للدراري انت ما قلتش الدريات. يعني انا ملي كنقول الدراري يعني كنعني بها كلشي، يعني فهمتي، بحال في لونجلي كتقول جايز ولا شي حاجه بحال هكا، فهمتي، يعني كتجمع بها الدراري والدريات. المهم انا سمحوا لي الدريات، راه شحال من وحده كانت قالتها لي شحال هادي في مي فيديو كيقول لي راه ما كتقولش الدريات، ولكن في الاول كيقول لكم اخوان الاخوات. المهم بقى على خاطركم. المهم بغيت ندوي لكم على الماكله اللي كاينه في الغربه اون جينيرال، يعني سواء في هنا فرنسا سواء دون ان اوتر بيي، يعني كلشي بحال تقريبا. بغيت نعرف حيت شحال من واحد كان صيفط ليا واحد الدري كان قال لي مؤخرا، قال لي مشيت لماكدونالد ومشيت وبقيت كليت هكا كليت عادي يقدر يعرف راسو. المهم نسيت على السميه ديالو. قال لي مشيت لماكدونالد ومشيت بقيت كناكل عادي، اللحم عادي، الدجاج عادي، ما هو ما يسحبش لي راه داكشي ماشي حلال، فهمتو. قال لي انا اللي عارف ان بوغ هو اللي حرام، يعني الحلوف هو اللي حرام، صافي هادشي اللي عارف. يعني انا اللي بغيت نوضح لكم بان كاع داكشي ماكدو كينغ برجر كينغ برجر كويك وداكشي كاملين ماشي حلال. مازال كويك راه كاينين شي كويكات حلال عندنا، يعني عندهم لي سيرتيفيكا، يعني باش تعرفوا حلال. حيت كاينين اللي كيجيو من المغرب وما عارفينش هادشي، حيت دابا حنا عايشين في المغرب وكلشي حلال وكناكلو الذبيحه وعادي، ولكن ملي كتجي لفرنسا وانت ما عارفش كتجي كتاكل نيشان. فكرتوني واحد الموريطاني معايا ديديكاس لي تما كيبوحاش كيتفرج فيا، كيمشي كياكل عادي. قلت لي علاش ما كتاكلش حلال وداك الشيء؟ قال لي عادي. انا قال لي واحد الامام عندنا قال لنا ملي تكونوا في الغربه وما تلقاوش شي حاجه راه كلوا اللي كان، يعني غير ايفيتيو البوغ وداك الشيء. قلت لي لا انا ماشي داك الشيء. دابا خصوصا فرنسا اي فما درتي كاين الحلال اللي كيبان بحال كتلقاهم كاتبين حلال، يعني سيرتيفيكا حلال ولا شي حاجه كتلقاهم. كاينين لي سوبر مارشي. انا بغيت ندوي لكم على السوبر مارشي هادي، بحال دابا هاد لاصوص واخا نديروا لهم اشاره واخا ما مشاوش. المهم بحال هاد لاصوص الاخوان كتشوفوا هنا، ما عرفتش واش تشوفوا مزيان، فوالا هنا كتبان لكم حلال، فهمت؟ ها هي مكتوبه لنا حلال. دابا هاد هاد الباربيكيو كيكون فيها اكثر، كيكون فيها داك فينيغر دو فان ولا شي حاجه، فهمتوا؟ يعني فينيغر دو فان حرام، فهمتي، يعني فيها شويه ديال الفان، ولكن هادشي اللي مبغيتش تفهم لي انا بعد هاد الفينيغر دو فان. يعني هو في زعما كونتيتي قليله وزد على مطيبين وداك الشيء، ولكن ما عرفتش باقي ما عنديش تفسير عليها. اللي كنسولو ما كيقولش شي هضره. المهم يعني كاين داك فينيغر دالكول، داك فينيغر دالكول هو الخل، يعني بحال الخل اللي كيكون عندكم في المغرب، هذاك راه تا هو المهم كيقولوا جائز. يعني بحال هادي، يعني هذا كيف قلت لكم هذا اكثر كيكون فيهم داك فينيغر دو فان، ويعني ماشي حلال. داكشي علاش دابا كاينين دي مارك ماشي يعني مارك ميزولمون ولا بحال هكا. المهم كيديروا دي برودوي بحال هكا، بحال دابا لي بونبون كيكون فيهم جيلاتين دو بور، كيكونوا كاتبين فيهم حلال، فهمتوا؟ يعني بزاف بحال التخربيق ديال الحلال المهم انا اللي بغيت نشرح لكم ان كيف قلت لكم كاينين لي سوبر مارشي كيكون فيهم دي بلايص، يعني الناس اللي غادي يجيو جداد اللي باقي ما عارفينش هادشي. انا في الاول كنت عارف سامع بهادشي، وحيت كنت مشيت عند واحد العائله وكانوا شرحوا لي وهادي وصافي ومشيت على داكشي. كنمشي لواحد السوبر مارشي باغ اكزومبل لما كانش حداكم الجزار ديال العرب،
حيت هنا في ريجون باريزيان وداك التخربيق طلع فين ما درتي تلقى الكزار ديال العرب. دابا هما كيمشيو كيديروا الذبيحه، يعني الذبيحه يعني على الطريقه الاسلاميه، يعني كيتقابل القبله وخاصو يكون موضي ويقول بسم الله ويكون مصلي ولا ما عرفتش بقيت عاقل اكزاكتومون. من خاص بزاف د الحوايج يكون محترمهم باش كتسمى حلال، يعني الذبيحه من غير داك الحوت. عاوتاني الحوت راه كناكلو عادي، يعني كتمشي لماكدو كضرب الحوت، حنا موالفين ماكدونالد كنضربوا غير الحوت. مازال كويك انا كيف قلت لكم قبيله كويك يعني كاين عندهم سيرتيفيكا، راه كتكون سيرتيفيكا. وبغيت نشير لكم واحد القضيه ان كاينين شي اخوان هنا، يعني كاينين ديفيرون سيرتيفيكا فهمتوا. يعني كاين سيرتيفيكا اللي معروفه بزاف هي AVS، ديك AVS ولا ما شنو هي هذيك هي اللي كيتيقوا فيها بزاف. وكاين سيرتيفيكا عاديين يعني بان مسجد هو اللي معترف بهم بزاف د الحوايج. انا في الصراحه كتبان لي حلال كنمشي كناكل، يعني ما كنصدعش راسي فهمت، يعني ما نقلبش على AVS ولا حيت لا بقيتي هنا مع ولاد الناس. يعني كتمشي شي في باري نيت كيقول لك راه حلال، كيبيع دابا كتلقاه كباب كيبيع لك كيبيع لك الشراب، كيبيع الكباب وكيكتب عليه حلال، ما عرفت كيفاش بغا يدير ليها، و 100% ما كيكونوش حلال. وبزاف التخربيق يعني ما ديرش فيهم الثقه فهمت. انا اللهم كنمشي بنيه حسنه وصافي كتبين حلال صافي كنمشي كناكل. ولكن لا دخل لي الشك بزاف يعني راه كنيفيتي فهمتوا. المهم نرجعوا لداك السوبر مارشي كيف قلت لكم. يعني في الجنب كيكون دابا كتكون واحد البارتي، سا ديبون لي سوبر مارشي الكبار ولا الصغار كلشي بحال كلشي كيديروا، خصوصا هنا في فرنسا حيت كاينين لي ميوزلمون يعني كيريسبكتيهم يعني. المهم كيديروا واحد لابارتي كيديروا فيها اللحم حلال، كيديروا فيها الدجاج حلال مكتوب فيه وداك الشيء تخربيق حلال. وبنادم كيمشي كيهز المسائل واخا كيكون غالي. داك لي في السوبر مارشي كيكون غالي من على اللي كيكونوا عند الجزاره. يعني الجزاره دغيا كتمشي كتلقى الثمن طايح، يعني بحال بغيتي تاخذ 1 كيلو ديسكالوب ديال صدر الدجاج ولا شي حاجه بحال هكا ديال البولي كتلقى عند الجزار ديال 5 اورو. كتمشي الكيلو الكيلو 5 اورو، كتمشي للسوبر مارشي كتلقى ديك 4 ديال لي طرونش دايرين تما 5 اورو. ويعني راه ماشي لا ميم شوز. ولكن اللي خايبه ان في لي بتيت فيل يعني ما كيكونوش جزار العرب، يعني كيكونوا تقدر تلقاه واحد وداك الواحد كتلقاه كيسافر كل سيمانه كيسافر للبلاد، يعني كيسد الكراج وانت نهارك تبغي ما كتلقاش. انا داكشي اللي كان كيطرا لي في هوان، يعني قليل فين كنت كنلقى شي جزار حال. كان عندنا جزار واحد، كان عندنا جوج جزار، واحد كان ساد والاخر ديما حال باعد مرات كيحل ولا ما عرفت. المهم يعني كيف بغيت نشرح لكم حداو مع هذا البلان ديال الحلال وسميتو. يعني كاين انا بغيت نشارك معاكم يعني الواحد باش ما يغلطش. يعني بحال مشيتو لداك الماكدو وداك التخربيق يعني سيروا خذوا الحوت. اما اللي ما شو هنا اخوان انا كنشرح لكم، اللي بغى يدي على هضرتي يديها، اللي ما بغاش يدي دبر راسو يمشي يدير راسو بحال ما سمعش هادشي اللي قلت. يعني دابا راه سقتوا الخبار عرفتوا شنو كاين، يعني راسكم تيفيتيوه، واللي ما بغاش يفيتيها دبر راسو. المهم شاركوها مع الاخوان ديالكم اللي عنده شي. كاينين الناس كبار كيتفرجوا فيه اللي عنده شي ولد ولا شي بنت في فرنسا يشارك مع هذه القضيه، راه ما كيكونوش عارفين. والله راه شحال من واحد ما كيكونش عارف تالف، راه مخير كاين اللي عندنا 3 سنين والله ما عارفين واحد قرب كيمشي وصافي. ما وكاين اللي كيعرف حلال وماشي حلال وصافي، ما كيديفيرونسي زعما ما انسيستيش على ديك حلال. بحال مشى شي بلاصه كيمشي كياكل عادي، كيقول لك راه حنا في بلاد ماشي مسلمه وما كاينش بزاف الحلال. باقي نعقل واحد خونا كان قال لي هو ولد هنا الجزائري، كان قال لي ماشي حمزه المهم ولد هنا الجزائري، وكان قال لي راه بان قال لي راه غادي نمشي للماكدو غناكل داك اللحم عادي. قلت له علاش كتاكل اللحم عادي؟ قال لي لا راه ما كاينش بزاف الحلال وهادي. قلت له راه سير صاحبي راه الكبابات حلال هادي. قال لي راه الكباب طلع لي في راسي. قلت ليه ما لقيت ما نقول ليه صافي. قلت ليه دبر راسك اخويا. المهم هادشي بغيت نحاول نقول لكم، يعني حداو مع هادشي لي بونبون تا هما لي صوص هما. يعني كيكون داك فينيغ داركول كيف قلت لكم قبيله، يعني هذيك يعني كيقولوا عليها جائزه. يعني راه كاينه في الخل في المغرب راه كلشي كيعرف ديك القرعه ديال الخل ما عنديش ديك معروفه ديال 10 دراهم ولا شنو هذيك راه فينيغ داركول. قلبوها هذيك تخاطاو تقلبوها تكتبوها تلقاها مكتوبه حال. راه كاينين دي برودوي ماروكان كتلقى فيهم حلال. دابا راه ما لقيتش عندي شي حاجه يمكن نوريتها لكم وقرب. يعني حنا في المغرب داكشي علاش حنا في المغرب موالفين بان داكشي كلشي كناكلوه ما عارفين والو. يعني راه كاينين شي حوايج راه ماشي حلال الله اعلم وكيدخلوا من المغاربه وصافي هادشي اللي كاين.
المهم نتمنى انني فتكم في هذا الفيديو، وبارطاجيو مع الاخوان ديالكم كاع اللي هنا فرنسا ولا اللي يلاه غادي يجي، والله يسهل على الجميع وتهلاو.